وانا كثير مبسوط انه معنا اليوم انتوني الحيد ومات بيروتي. الواحد لبناني آمن انه لبنان صار 6000 سنه واكثر، ومش هلا بكم سنه رح يخلص. هي مرحله صعبه بنقطع كلنا مع بعضنا، ما بنقطع الا ما كنا ايد بايد كلنا مع بعضنا. الانجليزي بنقول توجذر وي كان، كلنا مع بعضنا بنقدر. لقمتنا بتجمعنا، قعدتنا بتجمعنا، قهوتنا بتجمعنا، حبنا لوطننا بيجمعنا. الحب للأرض لازم يضل، ما لازم نستسلم بالزراعة، الأرض بتعلمك يعني أنت لما تكون تشتغل بالزراعة بتتعلم تداوم أصلا. ميتنا يمكن ما يقدونا لأنه كلنا عم نزرع، وإن شاء الله الكل اللي بيزرعوا دق على الخشب، بس كل واحد بده يرجع يقول وما نتصرف بأنانية، أنا كيف فيني ساعد؟ بس استوديو هيدي ما بتصير معكم كثير بعرف، بس يلا كيف البطاطا؟ حطيت البطاطا هون دغري، مش شفتها دغري شلتها من الطنجره، كبيت عليها زيت زيتون، هي وصلنا اوكي نكست. حاطط انا مقشر ليمون حامض اكيد، تارك بارت كبير من السكن تبعه، حاطط بقلبه سكر، بزهر، نقعهم لتاني نهار 24 ساعة، بس بنضلنا ندعكهم بالايد تا يظهر الزوم منهم. فيكم بلشوا تذوقوا، عم بعمل بعد عندي القرنبيط رح خلصها، عمل تراتور انا هيك قاسي، نحطه فوق اكيد اكيد. كنت عم بقول لك قبل شوي اللي عم بقول لك علمك اسرائيلي ليلي شو هي؟ بتاخذ الصحن اذا بدك لبنه او حمص او يلي هو شو كارلا عم بتساعد شو هي؟ بتقلها اسبقيني ايوه كارلا انت من وين؟ وبتلقطها هيك على الطريقه اللبنانيه، حالك لازم اعرفها، وبتاخذ لقمات هالشكل. فهيدي بيعرفوها كثير ناس بتضيع. الطريقه اللي كيف بتقدموها، الطريقه كيف بتعملوها بحب، هي الطريقه اللي الواحد بخليه ينبسط يقول واو. بنروح على اطيب كرز بحمينا وراجعين لحلقتنا، خليكم معنا. بزرع كرز وبيبس كرز وبجدد كرز. لك أرض حمينا نكهتها غير شيء. في أنواع كثير صار بالكرز، في فرعوني، في خمري، في مزية. كرز لبنان للبنان او بيتصدر لبرا؟ عم يتصدر لبرا. عم بيتصدر لبرا. ما كانوا بالماضي يتصدروا لبرا. شو خدعناك. مبسوط. وحده اللي شفناها على بكره لونها احمر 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 حامضه، وهيدي لونها براون بوردو، لو سويت حلوه. كرز ما بيعيش كتير، بيعيش 15 20 سنة وخلص بعدين هي بتموت وحده وبتقبع. طلع بجنيني، صار في عندي فراغ كتير لأنه إجا ترمونيدس هو من عمر بعضه، طلع فيها صارت عم ترجع لورا. في مواسم مثل الزيتون في سنه ايه سنه لا، كرز زيت شيء او كل سنه بيعطيك؟ لا كل سنة بيعطيك. يلي عنده مستين كرز، طب تحت الكرزات بيقدر يزرع شيء ثاني؟ لا ولا شيء، ماشي كرز ما فيك تحط تحتهم شيء ثاني. لأن الكرز إذا بتعطي رطوبة كتير بحاول يطبي بس. في ثقة بين المزارع وبين الزبون، لأنه إذا بنكون عم نغلبط نحن بنكون عم نأذي الزبون تبعنا. ركضت كل العالم، عبت مي على السطوحه وتسبحت. قديش شلنا من درب الارض؟
اول شيء مش بس هيك، يعني اذا قلنا بفتره الشتاء شلنا من هذه المي اللي هي عم نديرها نحن، بتنزل بالمزرعه اذا بنقول، وبنديروا على الطريق، لا بنروح على السنات التراب هلا كمان. اكيد. اذا درنا هيدا على التراب مش على الطريق، ما بعرف في عندهم مش عم تغرق، بتبلش تغرق بيروت يعني اقل هذا، عم نشوف شو عم بيصير بقيت الفتره السنه، بزيد شويه برسبتيشن عم تغرق بيروت كلها، ما كل هالمي وين بدها تروح؟ احلى بلد بالعالم، احلى بلد بالعالم لكثير اشياء. قلت لك اول ما بلشنا اليوم في مليون شغله بتقول ليش احلى بلد بالعالم، لشعبه، لطقسه، لجباله، لصغره، للناس اللي بتحب بعضها، للعالم، لدياناته، لاكلاته، لطعمه الارض، لغيره وغيره وغيره. الناس بتجي بتقول لك اليوم ما بقى فيه شيء، فيه كثير اشياء، اذا ما عم تقشعوا بليز فتحوا عيونكم. ما خصنا بالسياسيه اللي نزعوه، ما خصنا بالعالم اللي سرقوه، ما خصنا بالعالم اللي وصلوا لهون، وكل واحد اللي قلتها قبل شوي يرجع يعيد حساباته ويقول طالب حقوقك، بس اسال عن واجباتك كمان، وسوا بنرجع بنبنيه. ما رح يزبط، ما رح يصير في عجيبه ويزبط لبنان، نحن بدنا نحط ايدنا بايدنا، واليوم جربنا بهالثلاث ساعات ويمكن شوي اكثر، نرجع كل واحد يرجع يعيد حساباته ويطلع ويقول انا شو عم بعمل؟ انا عم باكل مزبوط، انا عم بسقي مزبوط، انا عم باخذ اولادي برمهم بلبنان، انا عم سافر داخليا بلبنان، انا عم بسكر تمي وخفف مسبات عن ارضي، انا ساعات كل واحد بيكون عامل واجباته للاخر بوطنه، وبعدين بحق له يطلع ويقول ليك شو عملوا لنا فيه، عملوا لنا فيه اكيد، بس ل 6000 سنه كثير ناس عملت فيه وبقي تتضاين وبقي ماشي، لانه نحن بنآمن ولانه ارض قطع عليها كل يمكن الانبياء اللي قطعوا عليها. فانا بس بدي اول شيء بدي لك ميرسي، وبدي اقول لكم ميرسي على الاوبورتونيتي اللي اعطيتوني اياها، وجربت قد ما بقدر بهالشوي بوزيتيفيتي. في شغله بعتقد انت بتوافقني عليها، باوضه سوداء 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 شمعه بتضويها، فكل واحد منكم خليه يرجع يعيد حساباته ويكون هو الشمعه بهالامور بهالاوضاع الصعبه اللي نحن قاطعين فيها، تنقدر نرجع نبني بلد ما راح ينبني وحده، كل واحد يرجع يعيد حساباته ويقول شو هي الاوبورتونيتي عندي اياها. فان شاء الله اليوم كل واحد يكون اخذ من هالثلاث ساعات على قده، يعيد حساباته، يسكر عيونه ويقول احلى بلد بالعالم، بكل فخر انا لبناني، كيف فينا نرجع نبني مع بعضنا ايد بايد الى بدل.